الحبيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الوارث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المقدر المعين المغني المميت الحي القيوم الماجد الواحد الأحد الصمد القابل المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجابر الغني المغني المالك قاتل العافي النور الهادي البديع المعيد الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الله